روشتة التعامل مع رجل برج السرطان. واخيرا يا هدير هتعملي برج السرطان عشان الشكاوى كترت قوي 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 من راجل برج السرطان في الاونة الاخيرة. فلازم بقى لا يا جماعة، اهدوا كده، اتفرجوا على الفيديو ده للاخر عشان كل كلمة فيه بجد مهمة جدا لأي واحدة مرتبطة براجل برج السرطان او هتدخل علاقة مع راجل برج السرطان او مش عارفة تتعامل معاه ازاي، او دماغه المهلبيه اللي جوه دي مش عارفين تتعاملوا معاها ازاي. انا جيت لك في الفيديو ده عشان اعرفك هو بيفكر ازاي وبيعمل ايه ودماغه ماشيه ازاي وتتعاملي معاه ازاي كمان. قبل اي حاجه احب افكركم اللي حابب يتواصل معايا في اي استشاره عاطفيه، تعبانه من حبيبك، تجاهلك، سابك، في مشكله عايزه تحكيها لي، ابعتولي على الانستجرام مسج. الاستشاره بتكون مكالمه مدفوعه الاجر، بتكلميني او انا بكلمك وبتحكي لي مشكلتك، ومنها هقولك على نصايح وخطوات عشان تحلي مشكلتك العاطفيه دي ان شاء الله. تنسوش بقى اللايك والسبسكرايب القمر الجميل الفظيع الجميل جدا بتاعكم، ويلا بينا على رجل برج السرطان. يلا بينا معاكم هدير. راجل برج السرطان يا ست الكل هو رجل يعشق الجمال، راجل بيحب الستات، يحب الأنثى، راجل يحب الأنثى، وبرج مائي، برج مائي وليه مزاج، شخص كده مزاجنجي، يحب الست الحلوة. تمام. وطبعا كل الرجاله كده، بس السرطان ليه يعني نوع معين كده او حاجه معينه. هو في الاول لما بيجي بيتعرف على واحده، زي اي راجل في الاول بيعمل الحركه بتاعته اللي هو بيهتم جامد جدا في الاول وبيعيشها في الاوهام وبيعيشها في اللالا لاند وبيعيشها في الحب والهيام والمش عارفه ايه، وبعدين مره واحده يزهق يروح ساحب نفسه ويتقل ويشوف غيرك. تمام. واول لما يشوف ان انتي بدأتي ان انتي تعملي موف اون، بدأتي ان انتي تبقي كويسة تمام مش عارفة ايه، يبدأ ان هو يرجع تاني. وبرج السرطان من اكتر الابراج اللي بترجع تاني في علاقتها مع الشريك، بيرجعوا جدا. في ابراج في الرجالة ما بترجعش بس برج السرطان بيرجع بيرجع بيرجع. راجل برج السرطان من الابراج الحساسة جدا، برج قموصة. وانا اتكلمت عن الموضوع ده قبل كده وقلت لكم هو شخص بياخد على خاطره قوي يا جماعه، عارفين انتوا مش عارفه اوصلها لكم ازاي، بس هو قموسه قوي يعني. اي حاجه ياخدها على صدره كده، اي كلمه يقعد مثلا ياخدها على كرامته تجرحه. فانت لازم وانت بتتعاملي مع برج السرطان لازم تطبطبي كده على كلامك معاه، مع انه هو شخصيه مستفزه جدا، شخصية نكاشة جدا، شخصية ممكن تخليكي تطلعي من هدومك وتقعدي تشدي في شعرك وتقعدي تقولي انت عايز مني ايه، انت مش عارفه ايه. هو شخص مستفز مستفز، هو شعرة نكش. انت شخص مستفز جدا، انت شخص يعني صعب التعامل معاك. هو فعلا صعب التعامل معاه في الاستفزاز. يعني انت لو انت واحده غير قابله للاستفزاز او الاستفزاز بيتعبك نفسيا، فما انصحكيش خالص انك انت تتعاملي مع راجل برج السرطان، لان هو استفزازي ونكاش درجة اولى. يعني دي لعبته الاستفزاز. اوكي. طيب. تاني حاجة، هو رومانسي. يعني خلينا برضو نقول حبة مميزات كده، هو مليان عيوب هتكلم عن العيوب بس ندي شوية كده. هو رومانسي جدا وحنين جدا، يغرقك في كلام الحب والعشق والهيام، ويحسسك ان انتي طايرة في السماء من كتر الكلام الحلو، من كتر يعني الاهتمام، من كتر الاحتواء، من كتر ما هو بيحبك. تمام. هو لما بيحب من قلبه وكل حاجة. بس بتيجي عليه وقت كده ان هو يعني راجل السرطان يحب يطارد، راجل السرطان يحب المطاردة، يحب يفضل يطارد الأنثى، دايما يحب هو اللي يعمل مجهود يحب. لكن انت لما تفضلي اعداله قدامه ودايما انت اللي بتهتمي ودايما انت اللي بتكست هم، يعني دايما انت بتبعتي له مسجز، دايما انت
اللي بتعملي كل المجهود هيريح على الخط، وهيبدأ يسيبك ويدور على غيرك اللي يبذل معاها مجهود. ركزوا في الحتة دي كويس جدا جدا، لان هي بتحصل كتير جدا، وبنات كتير بتشتكي لي من الموضوع ده. هدير لما بدأ ان هو يتجاهلني، وبدأ ان هو ما يردش عليا، وبدأ الهبل ده بسبب ان حضرتك بتروحي وبتعملي وبتبعتي مسجات وبتزني عليه وبتقعدي، بقيتي خانية. اي راجل، الموضوع ده مش على راجل برج السرطان بس، حتة الخنقة مع الرجل غلط، ما ينفعش ان انتي تلزقي فيه ايا كان. خديها قاعدة مع اي راجل من اي برج، حتة انك انتي تلزقي في راجل دي مش حلوة، هيسيبك وهيتمل منك وهيرميكي، وهيروح يدور على الانثى التقيلة اللي مش بتديله حاجة. لسه هتكلم على موضوع السيكي ميكي ده، اصبروا. المهم، فحضرتك لازم على طول انك انتي ما تجريش وراه، ودايما تبيني احسن ما عندك. لازم تبيني انك انتي شخصية. راجل برج السرطان يعشق الانثى اللي شخصيتها قوية، هتلاقيه بيجري عليها. راجل برج السرطان يعشق الانثى اللي ترفضه، يسيب اللي لازقة فيه، يسيب اللي بتحبه وتعشقه، يسيب اللي فرشاله ورقها كده، يسيب ويروح يدور على اللي رافضاه واللي بتقوله لا. اللي بتقوله لا هي دي اللي بتمزجه قوي، هي دي اللي يجري وراها، هي دي اللي يحبها، هي دي اللي يتجنن كده، بتبقى يعني ينام ويصحى عليها، يحلم بيها كده عشان تقوله كلمة حلوة او تتقبله. هي دي مع راجل برج السرطان بالذات. وفي تجارب كتير جدا من ناس صحابي ومن ناس قريبين مني جدا، عشان قالت له لأ فضل يجري وراها جري الوحوش. بجد. فحضرتك طول ما انتي عامله نفسك اوكي، كل حاجه يقولك عليها حاضر، طيب حاضر، طب انت عايز ايه، طب انا هسمع كلامك، طب ماشي، طب لا لا بضحك. بصوا بقى يا جماعه، عشان في موضوع بجد بينرفزني في الانثى. لما يجي اي راجل، مش لازم برج السرطان، ويجي يكلمك في كلام قله ادب، يقولك مثلا وريني انتي لابسه ايه، او انتي وحشتيني، او ما تجيبي حضن ولا بوسه ولا ايا كان. يعني انا زي اختكم الكبيره عادي، انا مش كبيره قوي بس ايا كان، يعني خلينا نقول زي اختكم الكبيره، زي اختكم خلاص الصغيره او الكبيره. في فرق ما بين انك انتي بترفضي بتكشيمه، اللي هو بترفضي رفض، اللي هو انت لو اتكلمت في الموضوع ده تاني هحطك في مزبله التاريخ، بلوك، وتتكلمي جد. وفي فرق ما بين واحدة بتستهبل وتقولك هي هي هي، عيب كده بقى، ازاي تتكلم معايا في الكلام ده، ما ينفعش على فكرة، وتعملي الحركات دي. الفرق ما بين الواحدة الأولانية اللي بتكشم وتقوله الموضوع دوت لو اتكرر تاني انا فعلا هاخد معاك موقف مش كويس، مش هيعجبك، دي اللي يخاف منها. يا اما حاجة من الاتنين، يا اما ان هو عايز كده من الاول بس ويرميكي، يا عايز يتجوزك فعلا وشايفك واحدة عجباه ومحترمة والكلام ده. فحضرتك لما تيجي تضحكي كده وتهزري هي ومش عارفة ايه وبتاع، وترفضي بكسوف وضحك وهبل، انتي بتنمي عنده حتة مادام ضحكت يبقى قلبها مال، يبقى انا ازود في العيار، يبقى انا اكمل في الكلام. هتيجي، ما هي هتيجي مادام ضحكت وخدت الموضوع بضحك وهزار، لو ضغطت عليها شوية هتيجي. لكن لو عملتي بالاسلوب الاولاني، كشمتي بجد، اتكلمتي بجد، هيعرف ان انتي محترمة. مع راجل برج السرطان، لما انتي تقولي له لا وتكشمي، لو جه طلب منك حاجات مش كويسة تكشمي تكشيمة. تكشمي يعني ايه؟ بس عشان البنات اللي بيكلموني مش من مصر اللي مش فاهمين يعني ايه تكشمي، يعني تتكلمي جد جد، اللي هو انت بتقول ايه، تعبيط ولا ايه، انت ازاي تتكلم في حاجة زي كده معايا، انا متربية وبنت ناس. لو عايزة تديله فرصة تانية، لو اتكلمت معايا في الاسلوب في الموضوع ده تاني، انت هتاخد بلوك، انا هرميك في الزبالة.
والله خد الموضوع بضحك وهزار وغير الموضوع، اعرفي ان هو كان بيختبرك. خد الموضوع ان هو اتقمص وخد جنبه ومش عايز يكلمك في 60 ده، اعرفي ان هو بيلعب بيكي وما كانش عايز منك غير الحاجة دي ويرميكي. لكن في حالة ان انت اللي هي وتعملي كده وبتاع، خلاص انت جيتي خلاص، برضه هياخد منك اللي هو عايزه وهيرميكي. ففي كل الاحوال اوعي ان انت تخشي في اي علاقات حتى لو على التليفون، مش كويس، خصوصا مع راجل برج السرطان والعقرب والدلو انا اتكلمت بقى في كل الابراج اصلا بتحب تتكلم في الحاجات دي. الانثى المحترمه المتربيه اللي هي ما بتسمحش ان الراجل يتعدى حدوده معاها، هي دي اللي بتعجب، هي دي اللي بتعرفي تجيبيه سكه جواز، دي اللي الراجل بيفكر فيها جواز، مش بيفكر فيها كفترة مؤقتة وشمال. انا في كل فيديوهاتي بقعد اقول لكم خدوا بالكم يا جماعة من نفسكم، عشان انا عارفة الرجالة بتفكر ازاي. البنت المحترمة هي دي اللي الراجل بيجوزها، البنت اللي مش محترمة اللي بتقوله حاضر وطيب ونعم وتخرج معاه وتتكلم معاه في التليفون الساعة 3 الفجر و2 الفجر والساعة 1 و12 بعد نص الليل وتقعد تهق وتمق معاه. انت فين اهلك يا ماما؟ انت فين؟ انت ازاي يعني هو مش واخد في دماغه، مش حاطه في دماغك ان انت لما تيجي تكلميه الساعه 4 الفجر ولا 3 الفجر انت واحده ما عندكيش اهل، انت مش متربيه. ممكن ان انا اكون من الفكر القديم بس هو ده الصح، هي دي التربيه الصح. ما ينفعش تكلمني بعد الساعه 2 بالليل ولا بعد الساعه 12 بالليل. ممكن لو في حاجه ضروريه ممكن انا اقول لك ماشي كلميه 10 دقايق مش اكتر، مش بقى الموضوع يخش انا بحبك. ان الراجل بعد الساعه 12 بالليل الهرمونات عنده بتطفح، تمام؟ فبيبدا ان هو دماغه تفكر في الشمال، تعالي في حضني، تعالي مش عارفه ايه، انا بفكر فيكي تفكير معرفش ايه، انتي مراتي، انا بحبك. انتوا عارفين الحاجات اللي بتتقال دي. طبعا الكلام ده انا من خبرات بالناس اللي بتكلمني كاستشارات، فانا عارفه اللي بيدور وبيحصل لان انا باخد استشارات كتير جدا من كل دول العالم. تمام؟ فده اللي بيعمله راجل برج السرطان وابراج تانية كتير. فتخلي بالك خصوصا من الفتره بتاعت بالليل دي ان بيجننوا، كلهم بيجننوا بالليل. حاولي تنامي، قولوا باخد منوم، انا باخد دواء، انا بنام بالليل، انا بقعد مع اهلي، انا اخواتي قاعدين معايا، اي حاجه بس اهربي في الحته اللي هي بتاعت بالليل دي عشان ما يقعدش يدخل معاكي في كلام مش كويس. ده اولا. ثانيا اولا ايه بقى عاشرا راجل برج السرطان زي ما قلت بيحب الانثى اللي بترفضه، اللي تقوله لا. لا والله العظيم انت لو جيتي قلتي له لا ورفضتيه هيتجنن، هيتجنن جنون فظيع. الجنون ما بعده جنون. قولي له لا. لا يعني يقول لك يعني لا انت متاكده، يبدا ان هو يضغط عليكي بحته ان هو يتجاهلك عادي ولا يهزك عادي، شوفي حاجه تانية اعمليها عادي. بس المشكله ان انا بزعل لان في بنات كتير ما بتقدرش ان هي يعني ما بتقدرش ان هي تستغنى. انا عايزاكي تتعلمي انك انت تستغني. لو راجل مش شريكي وبيقولك انا يعني هو مش هيقولك انا هتجاهلك، هو هتشوفي الفعل ده بنفسك ان هو ما بيردش عليكي، ما بيردش على تليفوناتك، ما بيردش على المسجز، بيعمل سينما ما بيردش. الموضوع ده هيتعبك. بس انا عايزاكي تتعودي ان عادي انت ما بتردش عليا، خلاص اوكي باي باي مع نفسك، هشوف غيرك مليون واحده مليون واحد. وراجل السرطان اول لما يحس ان انت بداتي تعملي موف اون بيبدا يرجع تاني يتجنن. لا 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 لا، دي كانت بتاعتي، ده انا هرجعها ليا تاني. وبعد ما يعني بعد ما بيحصل انهاء للعلاقه ما بينك وما بين راجل برج السرطان، وبعد ما بيتجنن ان انت خلاص يعني تخطيتيه، بيبدأ ان هو يعمل كل ما تتخيليه عشان يرجعك ليه تاني. كل ما تتخيليه انا هعملك اللي انت عايزاه، انا شوف انت نفسك في ايه، يقعد يهتم اوفر بعد ما كان بيتجاهلك، خدي بالك. انا يقعد فعلا يهتم كتير،
ويقعد يعمل لك يفرش لك الارض ورد ويعزمك ويصرف، مع ان راجل السرطان بخيل، انتوا عارفين كده ولا لا؟ راجل السرطان ما بيصرفش. فانتي يا اختي يا حلوه يلي مرتبطه براجل برج السرطان، راجل برج السرطان للاسف بخيل شويه. مش عايزه اقول كلمه بخيل، بس حريص، هو حريص يا جماعه، ما بيحبش يصرف فلوسه على يصرف على نفسه كويس جدا. راجل السرطان يصرف على نفسه حلو قوي، يجيب احلى البراندات والحاجات ويظبط نفسه ويظبط حاله ويظبط شكله والبرفيوم والحركات، لكن يصرف على حق، يصرف عليكي ممكن يصرف عليكي مرة، لكن مش على طول. هتلاقيه بقى البخل، مش بيجيب لك هدايا، مش من النوع كده اللي الكريم ده، فاهمني؟ فهو بخيل، بس مش بخيل مشاعر. في بقى رجاله، ما هنا الفرق بين الرجاله، في راجل يبقى بخيل مشاعر، بخيل كلام حلو وكريم ماديا. راجل برج السرطان العكس، كريم عاطفيا لكن بخيل ماديا. ماني نو، لكن يسمعك احلى كلام، يبقى رومانسي معاكي، يبقى حاجة لذيذة فظيعة، تحسي منه احساس يعني حلو، يمزجك في الحنان والاحتواء والكلام والرومانسية والكلام ده. لكن فلوس لا، شخص بخيل. مش وفي بنات ما تحبش الراجل السرطان لبخله، فده على حسب، ده الموضوع ده يرجع لك انتي هل تستحملي راجل بخيل ولا لا؟ فالموضوع ده يرجع لك انتي، انا ما اقدرش ان انا اتدخل في حاجه زي كده، ده على حسب شخصيتك انتي. تحبي بقى الشخص اللي يقعد يجيب لك هدايا وصرف ويصرف عليكي ويعزمك وتروحي وتسافري معاه وتروحي وتيجي، مش السرطان لا. السرطان ممكن يعمل كده في الاول، في البدايه، في البدايات علشان يجذبك، علشان تنبهري بيه. لكن لما تدخلوا في علاقه بقى وتبداوا ان انتوا خلاص، يعني الموضوع بدأ خد وقت، فخلاص بقى الموضوع بالنسبه له بقى انا هصرف بقى، خلاص بقى، ما انا صرفت، ما انا وديتها، ما انا عملت، ما انا سويت، انا جبت لها خلاص، فيبدا ان هو يتنح في الموضوع، فاهمني؟ طيب هدير اتعامل ازاي مع راجل برج السرطان في التجاهل؟ انا مش عايزه اطول النهارده في الفيديو الصراحه، بس عايزه اجيب لكم الزبده او الخلاصه. راجل برج السرطان هو بيحب يتدخل في كل حاجه، كل حاجه هتلاقيه راشق فيها، حتى حكاياتك مع اصحابك، مع الستات، مع النسوان، مع اي حاجه هتلاقيه بيخش كده بمناخيره. انت بتقولي لها ايه بقى؟ انتوا بتقولوا ايه؟ وانت قلت لها، وبيحب جدا ان هو يخش ما بينك وما بين صاحبتك، هو في الطبع ده، يعني يحب يخش ما بين الستات، في كده اخصال او جمع خصله، ايه مش عارفه، في خصله ان هو الدخول ما بين الستات، اللي هو يعرف الحكاوي هنا، ويحب اللك والفاهمين الكلام، كلام، يحب هو قوي الحركات دي، تمام؟ ممكن يفتن، ممكن يروح شكاي، يا لهوي يا جماعه، لا انا قعدت اقول لكم عيوب على راجل السرطان مش هخلص. طيب نرجع تاني لموضوعنا، تتعاملي ازاي مع راجل السرطان لما بيجي بيتجاهلك؟ راجل برج السرطان لما بيجي بيتجاهلك، خدوا بالكم، في اول الفيديو انا قلت لكم ايه؟ قلت لكم ان هو بتاع ستات، يحب البنات، وارد جدا يكون في واحده تانية دخلت حياته فبيكلمها. هدير هو راجل السرطان مخلص؟ لا، الاجابه لا، مش مخلص، لا، هو بيحب يكلم بنات، يحب ان هو ياخد ويدي مع البنات، يحب يتعرف على بنات، والبنت التقيله هي دي اللي بيرشق فيها شويه، والبنت اللي بتديله ريق وكده تاخد وقتها وخلاص بيقلبها، تمام؟ فهو لا، هو انسان مش مخلص، هو انسان بتاع ستات، يحب قوي يتكلم مع دي ويهق مع دي ويمق مع دي والكلام ده زي ما اتفقنا. طيب هدير اتعامل ازاي مع التجاهل برضو لما بيجي بيتجاهلني ويضغط عليا؟ المعامله، بصوا عشان انا بتضايق، المعامله بالمثل، لازم تتحكمي في مشاعرك. لما الراجل يجي يتجاهلك وما يردش عليكي، خلاص في 60 داهية، ما تروحوش تعملوا بلوكات يا جماعة،
يا جماعة بلاش بلوك، يا جماعة بلاش انك تجري تروحي تعملي بلوك دي على اساس ان انت هتردي كرامتك. لا، رد الكرامة بالتجاهل. مش هو تجاهلك؟ هيجي وقت وهيرجع عن طريق حاجات كتير بقى. بيني في الستوريز عندك، اقعدي بيني ان انت مثلا بقيتي احلى، روحي صبغي شعرك، روحي غيري ستايلك، صوري ان انت سافرتي، صوري ان انت دخل في حياتك حد جديد، انت مع اصحابك، مش عارفه ايه. في مليون طريقه ممكن انت ترجعيه بيها تاني. لكن حته انك تجري وتعملي له بلوك دي على اساس ان انا كرامتي بتنقح عليا، انت ما بتردش عليا فانا هعمل بلوك. اكبر غلط موضوع البلوك ده. انا مش معاكم. ليه؟ لانك انت هيجي عليكي وقت وهيوحشك، وهتبقي عايزه تعرفي اخباره، وهتبقي عايزه يعني خلاص انا مش قادره، انا اتعودت عليه هو فين. فهتضطري بعد ما انت تاخدي القرار المتسرع بتاع البلوك ده، هتشيلي غصب عنك البلوك، وهتبداي ترجعي تراقبيه، وهتبداي تروحي تكلميه زي العبيطه. فالموضوع ده ما ينفعش تعمليه، لان انت كده فعلا هتدوسي بكرامتك بالجزمه. فانا ضد البلوك. اوعي تعملي بلوك. اللي اشد من البلوك هو التجاهل. تتجاهليه، تبداي تركزي مع نفسك، هتزعلي يوم يومين. جماعه حاولوا تاخدوا المعلومه دي مني او النصيحه دي مني. زعلك على شخص في علاقه عاطفيه بالذات ما ياخدش اكتر من يومين. اتشالي وتهبدي وعيطي ومرمغي الدنيا وقطعي في شعرك وقطعي في هدومك وتلولوي في الارض وبصي. هما يومين، اخر يومين، يومين. اليوم التالت تقومي شوفي شغلك. خلاص، زعلت عليك، خلاص الموضوع انتهى، الموضوع خلص. فاهمني؟ فما ينفعش خالص انك انتي تدي لشخص اكتر من حجمه، انك انتي حجمك اكبر من كده. انتي تستاهلي، انتي حد جميل، انتي قلبك جميل. فاول نصيحة مني ليكي تحافظي على نفسك. ما توريش لحد ضفرك ده، ما توريهوش لحد ايا كان، مش راجل برج السرطان بس. لان الرجاله عامه زي ما قلت، الرجاله بتدور على الانثى المحترمه اللي بتحافظ على نفسها، اللي ما تدلوش حاجه قبل الجواز. دي حاجه مفروغه منها. تاني حاجه، تكوني تقيله مع راجل برج السرطان. تكوني تقيله، مش اي حاجه يقولك عليها تقولي له حاضر، طيب، نعم، علم، عينيا، حاضر. لا، مش اي حاجه يقولك عليها تقوله حاضر. عشان عايزه تحافظي ان هو دايما يقعد يطاردك ودايما يهتم بيكي، مش كل حاجه تقولي له عليها حاضر. لكن انت لو فضلتي تقولي حاضر على طول على طول على طول، هتلاقيه بدا يزهق منك، وبدا ان هو يتجاهلك، وبدا ان هو يشوف واحده تانية بتقوله لا. عرفتي الزتونه؟ يبقى تاني حاجه، مش على طول تقولي له لا. طبعا شويه شويه لا، شويه شويه لا، على حسب هو بيطلب منك ايه. يعني مثلا لو قالك ما تخرجيش مع في ولاد مثلا، في رجاله في الموضوع ده، فما تخرجيش، اوكي، موضوع متقبل، اوكي تمام حاضر، ما عنديش مشكله، مش هخرج، ماشي، مفيش مشكله. يجي يطلب منك يقولك مثلا ايه، ما تصوري لي نفسك وانتي بالكطايه ولا بالشورت ولا مش عارفه ايه. هنا لا، هنا هتقولي له لا. يزعل ويتقمص وياخد جنب. هيرجع، والله لا يرجع، والله العظيم بيرجعوا. مش عشان انتي رفضتيهم ان انتي ما بعتلوش صور او ما عملتيش معاه حاجه هو كده بياخد جنبه ويمشي. لا، مش بيمشوا. والله هيعرف انك محترمه، والله كمان مره هيعرف ان انتي واحده محافظه على نفسك ومتربيه، فهيلف يلف ويرجع لك. عشان هو عارف ومتيقن ان الزمن اللي احنا فيه ده البنات كلها شمال، البنات كلها مش كويسه. كل ما هيجي يتعرف على واحده هيلاقيها شمال. فمين البنت اللي اقدر ان انا امنها على حياتي وعلى عيالي وعلى بيتي؟ اللي قالت لي لا، هي دي. فهموا النقطة دي كويس جدا. فمش كل حاجة يطلبها منك تقولي له حاضر، لا، عشان تخليه يجري وراكي. مش اي حاجة تقولي له طيب، لازم برضو في حاجات تقولي له لا، مش هينفع. تبقي لمدة. راجل السرطان بيحب الانثى اللمدة.
اللمضة يعني ايه؟ النكاشة زيه. هو لما بيجي بينكش واحدة هتلاقيه بيتمزج قوي لما انتي تتنرفزي. حتى لو انتي ما بتنرفزيش اعملي نفسك مش اعملي نفسك متنرفزة، مثلي عشان يقعد يضحك. النكش بتاعه ده لهدف عشان ينرفزك، فاعملي نفسك متنرفزة يا ستي، كبري دماغك، انتي برضو اعقل من راجل السرطان. راجل طيب جدا راجل حنين جدا، بس هو مشكلته كلها في هو سلبي شوية. سلبي يعني ايه؟ سلبي يعني ما عندوش حاجة يعملها يا جماعة. يعني مش شخص بيبص للمستقبل، مش شخص يعني دايما باصص تحت رجليه، دايما باصص انا النهارده عندي 1 2 3 ده واجبي اخلصه وافضل اقعد اسهر بقى مع اصحابي والكلام ده. ما عندوش طموح، ما عندوش هدف في الحياة، ما عندوش ان هو الذكاء الاقتصادي ان هو يقدر يعمل حاجة كبيرة تمام لمستقبله. ما عندوش الحتة دي خالص، شخصية سلبية بحتة. تمام. الا اذا بقى لو حد مثلا شاركه وحد زن عليه وحد مش عارفه ايه، ساعتها ممكن يزق بالزق يشتغل كويس جدا راجل برج السرطان. لكن لوحده سيبيه بدماغه، لا، مش هتاخدي منه نجاح. مش هو شخص مش ناجح، هو نجاحه بيتوقف على حد بيكون جنبه بيزقه للنجاح بس. وراجل السرطان ودني جدا. ودني يعني ايه؟ ودني يعني سهل جدا تلعبي في دماغه، سهل جدا انك انت اي حد لو حتى من صحابه، من امه ثم امه. بالنسبه لراجل برج السرطان كلامها قران، كلامها قران منزل. امه ثم امه ثم امه. فتخلي بالك من النقطه دي كويس جدا. فحاولي على قد ما تقدري انك انت تقومي بمهام امه، لان الام بالنسبه لراجل برج السرطان هي حياته كلها. لازم يحب الحنان، يحب الاهتمام. شوفي امه بتعمل له ايه، بتسمعه، بتطبطب عليه، تتكلم معاه. هو يحب صفة الأمومة اللي هي الحنية. تمام. تاخدي بالك منه، مش عارفة ايه. انا ما بقولش انك انت تهمليه، لا، انا بقول ان انت يكون عندك شخصية. في حاجات اقولك عليها وفي حاجات اقولك عليها لا. هو ده. لكن مش كل حاجة تقولي له ومش كل حاجة تقولي لا، على حسب. في حاجات فعلا ينفع ان انا اقولك عليها حاضر، هسمع كلامك وهحترم رجولتك، انك مثلا بتغير عليا او مش عايزني ان انا مثلا احتك بحد مثلا، او ماشي اوكي، ده على عيني وعلى راسي، هحترم ده وهسمع كلامك. لكن حتة ان انت تاخد مني حاجة قبل الجواز، ليه فاكرني من الشارع؟ لا. انا عارفة ان في بنات كتير جدا محترمة متابعاني على القناة، وانا عارفه برضو ان انتوا عارفين ان انا مش همي غير مصلحتكم. وعايزه اقول لكم ان انا عارفه علاقات كتير جدا اتهدت بسبب الموضوع ده، ان هي عايشه مع راجل السرطان في ميغا. يعني ايه في ميغا؟ يعني عايشه معاه كده كأن من غير جواز، وبيعملوا كل حاجه اللي بيعملوها من الجوازين. في الاخر رماها وعمل لها بلوك. وفي لسه قصه لسه طازه، لسه واحده استشاره جات لي امبارح، يعني حاجة تحزن من راجل برج السرطان. فعشان كده انا بترجاكم وبقول لكم حافظوا على نفسكم، وما يعني ما تجروش ورا قلبكم في حاجات كتير. يعني خلي قلبكم ده غالي، خلي نفسك غالية. انت بتتجاهلني في 60 داهية عادي، انت ولا هتكترني ولا هتنقصني. حبة الاهتمام اللي انت كنت بتديهم لي عادي ممكن اخدهم من شخص تاني، هديهم لنفسي، هشغل نفسي عادي. عادي، الدنيا ما طارتش، الدنيا ما خلصتش. في مليار راجل على الكوكب غيرك يتمنوني، هيلف يلف وهيرجع، وهتقولوا هدير قالت. بس تحافظوا على نفسكم. انا طولت النهارده في الفيديو بتاع النهارده. لو عايزين اي سؤال عن راجل برج السرطان اكتبوا لي في الكومنتات، انا هفضل نص ساعه كده مراقبه الكومنتات وهرد عليها بعد ما انزل الفيديو. متنسوش بقى اللايك والسبسكرايب، واللي حابب ياخد معايا استشاره عاطفيه مدفوعه الاجر يبعت لي على الانستجرام وانا هقول لكم التفاصيل.
I love you. وكان معاكم هدير. معاكم هدير.